عسلامة البنات، شنحوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. حسيل اليوم حبيت نعمل بيكم دورة هكا في الخضار وتتفرجوا على شوية خضورية هكا، وحبيت نشوفكم. هذه ثانية متاع بابا، حبيت نوريكم. هذه البلاصة هذه البنات عامل فيها الفول وعامل فيها القرع هذاك بوط الزينة. نعرش حبيت نوريكم حسيلو من بكري كانوا يزقوا هكا والماء يهبل المنظر الماء. حسيلو ما كملت، ركحت اموري وخرجت نصور، كان سيء. هذه كلها كيما قلت لكم القرع والفول هذايا يغرسوه هكا مع بعضه ويشرب الماء مع بعضه. شوفوا الزيتون، ما شاء الله ما شاء الله على الزيتون. ربي يزيد ويبارك. انا البنات نحب هكا الزيتون يبدا وجه بوجه هكاك اخضر، يعجبني على الاخر. حتى للتمليح ناخذ هكا كعبه بكعبه، ما نحبش هكا الزيتون يبدا اكحل كيف هذاك. هنا البنات يظهر لي هذايا الفجل ديجا باش نوريكم. هذا الفجل كيما تشوفوا هكا. هذايا الفجل البنات، بسم الله ما شاء الله. شفتوا كيفاش حسيتوا باش نوريكم بالحاجه كل حاجه كيفاش غرسها وكل شيء. هذا لفت، هذا لفت. نشوفوا كيما تشوفوها، مش عارفه يزيلوا صغار ولا كيفاش كعبيت متاعهم، خاطر هو بسم الله ما شاء الله ينح فيه ما شاء الله. مش ينح فيه خشين اللفت ينحى كبيرة. شوفوا البنات بري تكبر اكثر من هكا هو ينح فيش، منحوش هكا كي يبدا صغير ما ينحوش. هذا لفت راهو، وهذا الفجل. ريتو هذا الكل عاملو لفتو. شفتوا البنات هكا براسيب هذه هكا كامله باش نحقن. شفتوا ما شاء الله. هذا لفت ديريكت من حاسيلهم الثانيه، ما نحكي لكمش. تقريبا هذا كله عاملوا هكايا لفت كما تشوفوا حتى الغادي. والبارتي هذيك عاملها يظهر لي فجل هكا هو، وعنده بارتي قدس يحضر فيها. تو نصورها. عنده بارتي قدس يحضر فيها، تو نصورها. فيها فيها التابل وكل شيء، اما مازال جويد ياسر، معناه ماهوش تو ما طلعش، معناه ماهوش مازال دوب ما هكا طالع من الارض. حاسيلو كمل بكم الدورة. انا شوفوا هكا انتوما
هنا البنات عامل الفقوس هذاك ولد القمرة نقولوا احنا، ولا خيار عامله مغطيه هكا بالبلاستيك، خاطر هو بصراحه متيقش في روحه كل شيء. نورمالمون في الصيف راني يعملوا هكا باش شكل البرد ولا الجليد اللي يهبط وكل شيء ما يعدمش، خاطر يمرض. باش نحاول اني نوريكم هكا شويه يجا تحت شفتوهم هكاكا مازالوا جويد ماهمش دوما طالعين. تو نعرش من البلاستيك يظهر ولا يظهر شويه. هما البلاستيك شفتوهم كيفاش ذيك الوقت اللي يكبر وكل شيء باش يطلع معناها. اغتصت في الماء البنات. حسيتو عملت لكم فيديو من غير مونتاج، حاول اني نوريكم كل شيء كما هو. اذا ما منجمش نعريهم ما نعرفش فماش بارتي محلولة ولا حاجة ممكن تشوفوا منها شوي. ديجا فما واحدة بسم الله ما شاء الله ربي يعينه فيها برشا تعب بصراحة. راهو مش معناها ديما المتفرج فارس مش كيما اللي يعمل ويتعب كل شيء. شفتوها كيفاش هذيك كالعادة البنات. هذه زادة بارتي هذه زادة عاملها فول والكراب وتزينة. حسيلي هما يتماشوا مع بعضهم علاش يغرسوا مع بعضهم ولا هكا في بالي معناها ممكن يستعملوا نفس الدواء يستعملوا معناها يتزقوا مع بعضهم. هو ما يتعبش ياسر هذا القراح هذية ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله عليه. باش نوريكم شوفوا ما شاء الله. نعرف شوفوا فيها ولا حسيلو صوتي داهش تهشت معناها البارتي كبيرة وانا مساعة عنده هذيك. ثم كعبة اخرى حسيلو ما شاء الله ما شاء الله. نحاول اني نعمل بكم دورة باهية فرهدكم خاصة اللي ساكنين في المدينة ما يشوفوش برشا خضار وكل شيء. نوريكم هكا المنظر هكا أحلاه. شفتوا الزيتون هكا المنظر شره صدقوني شره المنظر. من هنا تو نوريكم هنا كيف فما الماء تنوريكم. شوفوا البلاصة هذية وعامل فيها معدنوس عامل فيها تيبل عامل فيها حويج هذيكم هذوما كيفاش يسقيهم. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حسينا منظر الماء وصوت الماء يشره تسمعوا فيه البنات. مش خليكم الصوت كما هو. حسيلو المنظر هذا والله انا هاني عايشه لهنا وكل شيء معناها مش عايشه لهنا من دار بابا معناها ديما نجي وكل شيء مش بعيده ياسر. اما انا في السنتر هما هكا في الريف. اما كومي صدقوني نستمتع بالخضار وساعات هكا نقرر نفطروا لبرا تحت زيتونه تحت شجره معناها نشيخوا بها الفازه. ايش رايكم اللي بديت تجوا نعملوا قاعده لهنا؟ والله تجي قاعده تهبل محليها نفرشوا نعملوا فطور ولا نعملوا حكايه كويستي قهوه حصيلوا جو عالمي. شفتوه يجاو محضرين لنا الكرسي. هذوما البنات بيوت مكيفه معناها. هذايا متاع الفلفل هذايا فلفل الباكورات نقولوا احنا هذايا اللي هي هذه مش فلفل هذه بدنجانة
ممكن كان بابا بحذيره ووضح لي برشا امور وحكى لي برشا حكايات، اما هو خرج وانا وحدي معناها. هذه بسم الله ما شاء الله بدات تبشر ديجا، شوفوا بدات تبشر معناها، نقولوا احنا تبشر معناها بدات تجيب تولد الغرسه تولد. اذا ولا منعرف شنو بالضبط الحق متاع ربي، منعرف شنو. هذوما ذالي زادوهم جدد ما في باليش بيهم. هنا البيوت بسم الله ما شاء الله، زاد عاملين معاهم البصل زاده، شفتوا هذاك البصل بسم الله ما شاء الله. تعرفوا في البيوت هذيك يكبر بالباهي وتولي الكعبة ما شاء الله معناها. هذه كيف حسيلو هذه هما البيوت، هما ما شاء الله برشا معناها باش ندور عليهم الكل وما يمشي نحاول نصوركم. سخان البنات ما نجمش ندخلهم صدقوني، سخان ما شاء الله عليهم كيفاش ينجموا يخدموا فيهم، ينجموا معناها ما شاء الله بصراحة. ربي يعطيهم القوة، الحق متاع ربي هو عنده سنة، ما احنا عمرنا ما خدمنا معاه ولا حاجة. كومين معناها وبابا تعب والله تعب. الحق هو تعب في حوايج كيف هناك، اما راهو كي يجمع ولا حاجة الحق معناها يجيب خدامة، ما يبقاش وحده معناها، هو ديجا عنده خدامة العام علاش يدور يبقاو معاه هكاك. هذم هما حسيلو هذم هما البيوت. هذه جردة خويا هذه بهذا دار، وهذه خوخة، هذه خوخة هذيك عفسة جمل البنات، راهي ما شاء الله ما شاء الله حسيلو نعرفش. اذا اللي عندي تصويرتها مرة مصورتها هي والدة ذيك توتة، هذه كيف خوخة، هذه الطيب هي لولة، وهذيك تبقى معناها لآخر وقت باش تطيب، تبقى معناها بالباهي. هذه تفاحة، هذه تفاحة عسيلو، هذه ليمة مازالت صغيرة، مازالت صغيرة حسيل. هذه جردة معناها تو كي بادي غارس فيها و ما شاء الله حسيلو. خوخات والدين عمناول، توتة عنده توتة قدام الدار، وهذوما اللي على جنب. ونكملوا دورتنا البنات، هاي نكملوا الدورة متاعنا ونشوفوا فما واحد اخر. هذه اخر بيت البنات، يجا برشا البيوت ما شاء الله. هذه بدنجانة، هذه تو نصورها لكم البنات، نوريها لكم كي تكبر، فيها منظر رائع ممتاز مش عادي. نعرفش لهنا اش فما حسيلو، ما نعرفش عامل لهنا كأنه عامل فجل، يظهر لي عامل فجل. عامل الفجل ديجا الفجل هذي. سامحوني غطيت الكاميرا، هذا الفجل شفتوا البنات ما شاء الله، لقيتو هذه عاملها فجل. كميم للأسف معناه يبقى الحشيش وكل شيء، اما كميم تكبر معناه هنا يبقى معها الحشيش، اما كميم ان شاء الله. شوفوا المنظر بتاع السرور. هذا لهنا عامل كالعادة، عامل هذايا الفقوس، هذايا القمرة، الخيار، حسيل كل واحد كيفاش يسميه. نشوف نبوش بيت عريانة البنات ونشوفوا. ان شاء الله صدقوني خيرات في الارض، خيرات خيرات خيرات، صدقوني خيرات. ان شاء الله حسيلو
نجي لهنا ايدي فارغة نروح بها مليانة بالخضرة ربي يبارك لي في خويا وفي بابا يا ربي، الحق بتاع ربي يبارك لهم في صحتهم ان شاء الله، خاطر هما الحق تعبين وكل شيء مش بالساهل هذا كله باش يجي، وفما برشا لهوة، فما برشا مصروف، فما برشا. شوف الزيتون شرح حصيل الزيتون فيه منظر أحلاه الزيتون، أنا يعجبني الزيتون هكا كي يبدا منظر، فيه منظر ممتاز. سبحان الله، سبحان ربي خلق، وش كل حاجة عطاها رونق، عطاها منظر، عطاها حاجة معناها تمتاز بيها وحاجة حلوة. سبحان الله ربي مخلقش حاجة خايبة، مخلق حتى شي خايب. أخضر شره حسيلو البارتي هذه البنات كلها عاملها كيك، عاملها ولد القمرة. حسيلو حبيت نعمل بكم دورة ان شاء الله عجبكم. هذاك زيتون من غادي، ما عاملين حتى شيء من غادي، كان الزيتون. شوفوا البارتي هذه كلها بالسر ولا كيكه، فما برشا ماء. حسيلو عايدة تعمل كيف، يجوا البنات نهار هكا في الهواء الطلق، الهواء النقي، نعملوا فطير ولا نعملوا هكا عشوية لا تو الدنيا باردة قيلولة ولا صبحية هكا باهية. حسيلو عصافر ودنيا وعالم حايس. هذا الرمان، هذا الرمان البنات عنا الرمان زيدا. شوفوا الرمانة ما شاء الله ما شاء الله. عسير عملت بكم دورة، صدقوني انا بيدي دهشت والله، راهي مش صغيرة البارتي اللي درتها معناها، غير انا راني نقص في الفيديو لنوصل البارتي لحاجتي بها بنصورها معناها، خاطر ريتوها البارتي هذه كلها باش نوريكم انا منين جيت من غادي، وعملت دورة كبيرة، راه عملت دورة اخرى. حسيلو هذا الرمان باش نحاول نوريكم، هذاك بريسك زيتون ورمان ولوز، وما فيش حاجة معناها باش نمشي باخلة، خاطرني تعبة نحس في روحي، تعبت والله تعبت. حسيلو البنات والله استمتعت معكم بالفيديو، ان شاء الله يعجبكم، متنسونيش في اللايك والسابوني، واكاهو بسلامة تويكا.